ساعة طول شوية درك. هاني معاه. درك تبروفيتي. Alors, je tiens à vous préciser, monsieur Loani. Bien sûr. يحفظكم. شكرا شكرا جزيلا، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ألف خير إن شاء الله، ألف خير إن شاء الله. ورحنا هنا. Nous sommes là moralement. رحنا واقفين معكم، رحنا واقفين معكم. البارح توفى لنا شاب والحمد لله، امور قدر تاع ربي، هذا وفاء تاع ربي توفى، ولكن كان هنا pendant قريب 50 يوم يقولوا لي اللي ما خرجش من هذا المكان منا، والحمد لله. Pour tout cela شكرا شكرا جزيلا. نحن أقل الواجب جئنا للطاقم الطبي ب100 مصحف، نسأل الله تبارك وتعالى أن تكون لهم إن شاء الله مؤنسا في وحشتهم، ألا وهو المصحف الشريف. بارك الله فيكم. صدمة كبيرة سحرنا معاه، خليته أنا آخر دقيقة أنه يخمم على مريضة يدي لها في الدواء راسها يوجع فيها، آخر حاجة بعثها في تليفونه ويسقسي على المريضة قال لها واش ريحتي خليني نرقد. مسكين الله يرحمه ويوسع عليه، الله يصبر أهله من رقادو لرقادو. شاكرين لكم هذه الالتفاتة، شاكرين لكم هذا الوقوف، شاكرين لكم هذه التعزي، شاكرين لكل من أتانا وعزانا ووقف وقاسم معنا هذه الصدمة وقاسم معنا هذا الألم.